هلا بس اخدك عند الزلمة اللي تبناني، اللي بيعتبره هلا مثل بيي، اكيد رح يتبناكي الك كمان. هالشخص كتير منيح وكتير معه مصاري، حنرجع نعيش عيشة حلوة الحمد لله. أوه. مايكل، يا مايكل، انا رحت بلغت الشرطة وخبرتهم وعطيتهم صورتها ومواصفاتها، وهلا بده يبلشوا يبرموا عليها. شي مرة لقيت الشرطة لقيت شي حرامي؟ ما عندناش حل تاني، شو بدنا نعمل؟ ما بعرف ما بعرف شو لهم مصلحة يوقفوها، بنت صغيرة مش عم بفهم. اعطيني رقم خيك. انا شو بدي يعرفني برقم خيي وانا بعدني ملاقيته؟ انا رقمي مش حافظيته. يا اكرم، تخلق لي رقم خيي للميس من تحت الارض. بأمرك زعيم. ما تزعل يا مايكل، ما تزعل، انا رح اجيب لك اختك لو شو ما كلفني الامر، ما تعتل هم، خلص عندي الموضوع. زعيم جبت الرقم، أيد عندك.